انتوا عارفين لو جبت كوبايتين من السكر وعليهم كوبايه ونص من الميه، وكمان هحط معاهم ذره صغيره من الملح، يعني بطرف المعلقه الصغيره كده رشه ملح. ارفعي بقى الحله دي على النار من غير ما تقلبيها ولا تيجي جنبها خالص لحد ما تغلي والسكر يختفي. الوقت ده بقى انزلي بمعلقه صغيره من الفانيليا، ودلوقتي ممكن تقلبيه بالمعلقه. هتسيبوه بقى يغلي لمدة 5 دقايق. وده بقى شربات الكنافة والقطايف. الشربات ده مش هيقعد عندك لفترة طويلة، يعني استخدام اليوم بيوم، وليه نوع ما يتخزنش لفترة طويلة في التلاجة. اللي عارف السبب يا ريت يرد عليا.